السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من هذا البروجي ديالنا اللي قلنا هو لارافل ولا ابليكاسيون جيستيون ديال واحد لاجونس لوكاسيون دو فواتور باللارافل سيت. فانا انستاليت لارافل، فتحت السيرفر ديالي، فتحت البروجي ديالي، فتحتو يعني في بس كود. اول حاجه غادي نديروها قلنا هي غادي نزيدو لا باز دو دوني ديالنا، فغادي نمشي نفتح الكوموند ديالي، نعاود نرجع للبروجي رانت كار. اول حاجه غادي نديروها هي غادي نزيدو الموديل ديالنا، نزيدو معاه حتى كيسميتو نزيدو الموديل، وغادي نزيدو كونترولر في نفس الوقت، نزيدو معاه حتى فاكتوريز. فغادي نديرو ميك موديل وغنعطيوه السميه اللي هي كار، وغنعطيو تيري ا باش يزيدلنا كلشي. هذا بالنسبه للموديل الاول. الموديل الثاني غادي يكون هو الكوموند. هاد الكوموند هادي هي لي كوموند اللي غادي يجيونا من بعد. من لي كوموند غادي اليوزرز، فاليوزرز ديجا راهم كاينين، فكنظن بان هادشي اللي كاين اليوزرز راه ديجا كاينين في الموديل. يوزر كيجي بار ديفو، فغادي نمشي للكار، نمشي لكرييت كار، كرييت كار ستيبل. هنايا غادي نزيدو لي شون ديالنا اللي غادي يكونوا في لاطابل ديالنا. فاول حاجه غادي نزيدو هي غادي يكون عندنا لا مارك اللي غادي تكون سترينغ، غادي نسميوها مارك. فغادي نجي نكوبي هاد اللعيبه هادي، غادي نزيد هكذا. فعندي لا مارك، عندي من بعد لا مارك كاين الموديل، من بعد الموديل كاين تيب واش مازوت ولا ديزل، واش ديزل ولا اسونس. هادي كاين بري ديال جورني نديروه حتى هو فارتشار، كاين ديسبو واش ديسپونيبل ولا لا. فغادي نديرو بوليان هاد تيب ديسپونيبل، غادي نعطيوه ديسپونيبل، نعطيوه بار ديفو، نعطيوه زيرو. تقدر ما تكونش ديسپونيبل، نعطيوه زيرو. زيرو. شنو اخر عندنا؟ ليماج. فاليماج غادي نعطيوها حتى هي سترينغ، نعطيوها ايميج. صافي كيبان لي هادشي اللي كاين نفس ديال مارك، كاين الموديل، كاين التيب، كاين البري ديال الجورني، كاين الديسپونيبيليتي، وكاين الايماج. فممكن انك تزيد نتا، فماشي انا كنعطيك يعني هادشي صافي، يعني ما الا عطيتو لك راه هو اللي كاين. فتقدر نتا تزيد من عندك، تزيد شي تبغي تموديفي فموديفي. فلي بروجي اللي كندير انا راه ماشي يعني هادي ما كيتبدلو، ولا يعني ما كتزاد عليهم حتى شي حاجه، ولا راهم شي حاجه اللي مقدسه. ف الا بانت لك شي حاجه ما تزاد زيدها من عندك. قلنا سيدي عندي عاوتاني الكوموند، وبالنسبه للكوموند غادي يكون عندي فيها بيج انت غادي يكون عندي اليوزر اي دي اللي هو هذا، غادي يكون عندي ايضا الكار اي دي، وغادي يكون عندي هنا سيدي غادي تكون عندنا هنا سيدي شنو اخر، لا دات
عندي لا دات فارتشار، لا دات فوقاش لا دات ديال اللوكاسيون سميوها غير دات ال. وغادي تكون عندي ايضا لا دات ديال الروتور فوقاش غادي ترجع. ولاش نديروها حنا؟ ما نديروهاش كاع، نديروها ديت تايم كاع، حتى هنايا نديروها ديت تايم، نديروهاش فارتشار، نديرو ديت تايم. وهنايا سميوها ديت ار فوقاش غادي ترجع. شنو اخر نعمل سيدي؟ ندير بري نديرو فارتشار اللي هو سميو بري تاتا سي، يعني بري تاتا سي مجموعة ديال ايام. وشنو اخر عندي هنايا؟ نقدرو نزيدو نوط. فكاين اللي ما كيعجبوش داك مات واحد داك النهار خلا ليه واحد التعليق قالك بقى توجد انت كتقول ما فشي خطرات راه انا كنكون عارف شنو، غير انا كنبقى دابا مشات فينا الطبيعه وصافي ماشي ما كيعنيش بانني راني ما عارفش شنو كندير ولا ما موجدش ولا فانا راني عارف شنو كندير. وإلا قلت ولا فراه شي خطرات كيكون التليفون ولا شي واحد كيعيط، فانا راه في نفس الوقت راه كاين عندي التليفون ديالي يقدر شي واحد يعيط لي ولا يصيفط لي شي ميساج. فداك الشيء علاش انا كنقول وكتلقاني فانا كنكون كنشوف في التليفون وكنقول على ما نعاود نرجع للبروجي. فإلا قلت ولا قلت ما كيعنيش بانني هادي فقط غير قوس، ما كيعنيش بان راني ما عارفش ولا راني ما موجدش ولا انا شي خطرات كاع ما كنوجدش، حيت عارف شنو كندير. ما كنوجدش كاع، كنوجد غير ملي كتكون شي حاجه اللي ماشي التخصص ديالي، اما بحال لارافل ولا رياكس ولا هادي فما كنوجدش فيهم كاع، كندخل مباشره في الموضوع. نقدروا نزيدو الفوريين، نقدروا نزيدو الفوريين كي ولا بلاش خليوه بلاش. ممكن تقدر تزيد فورين كي يديروا الريفيرنس الاخر كي سميتو لا. طب معليش، المهم هذا راه باين فورين كي هذيك غير الا في حاله ما لي سوبريمينا لوتيليزاتور يتسوبريماو معاه حتى لي كوموند ديالو. غادي نعاود نرجع لداك كرييت كارز. هنايا عندي هنايا واحد شي حاجه زدتها انا ما زدتولو انا. كاين هادي في هادي بري جور. فانا بحال اللي بقيت موسوس بانني ما مارك موديل تيب بري ديسبو ايماج صافي، بقات عندي في دماغي بانني زدت شي حاجه اللي ماشي هي هذيك تمايا. فكنظن بانه نمشيو حق اليوزرز. فين راهما اليوزرز؟ هذا الكار، هذا شنو هذا في الجوبز باسورد يوزرز تيبلز. فغنمشيو لليوزرز غادي نزيدو شي لعبات اخرين. فعندنا هنايا النيم، غادي نحاولو نزيدو حوايج اخرين من غير النيم. فغادي تكون عندنا نقدرو نبدلو حنا النيم نديروه ولا خليه نيم كاع، نديرو التليفون. وغادي نزيدو شنو اخر عندنا الفيل، عندنا التليفون، عندنا الفيل. وغادي نزيدو شنو اخر نزيدو صافي. هذا ما كنظن لنا هادشي اللي كاين. بالنسبه للاز ادمين دابا نزيدو شي ادمين بار ديفو يكون عندنا بلا ما نحتاجو اننا نحاول نتيستيو على اليوتيليزاتور واش ادمين او لا ماشي ادمين. حقا بالنسبه لليماج نقدرو نزيدو له حتى هو ليماج ديالو، ولكن نشوفو نعطيوها شي حاجه بار ديفو. فنعطيوها شي حاجه بار ديفو ولا نعطيوها شي تصويره ناخدوها بار ديفو تبقى تخاد من الانترنت. بالنسبه لليماج بار ديفو غادي نهزو غير هاد لو لين هذا
غادي نجيو لهنا ليماج ديالو. صافي نجيو ليماج هنا بار ديفو غادي نديرو ديفولت، غادي نعطيو ليماج لي هادي. نقدرو نزيدوها حتى في كرييت كارز حتى في الاخر. حتى هنايا في نزيدو هنا ديفولت غير مؤقتا، حيت نقدرو نزيدو دي دوني لي هما فيك عشوائيا. فاش نزيدو داك دي دوني لي هما عشوائيين ف يعني السيارة تكون عندها واحد ليماج لي هي بار ديفو، باش بلا ما نحتاجو اننا في انتظار ما نزيدو يعني ليماج لي هي حقيقية. فغادي نمشيو للبي اش بي ماي ادمين، نزيدو واحد الباز دو دوني جديدة. هاد الباز دو دوني هادي سميها المهم اي حاجة بغيتي، غنشوف نسميها لارا فانت كار. بالنسبة لهاد يعني سميتو لونكوداج دير UTF-32 باش تاكسبتي الا كانت شي اكسون ولا شي حاجه بحال هكذا فتخاد بعين الاعتبار. قلنا لارافل رانت كار، زدنا لا طابل ديالنا. غادي نمشيو نديرو لا كونيكسيون مع زدنا لا باز دو دوني، غنمشيو نديرو لا كونيكسيون مع لا باز وقلنا هي لارا رانت كار. هنا عندي الروت وهنا ما عندي لا مود باس لا والو. الا كنتي داير نبدل داير ادمين وداير مود باس فديرهم هنايا. صافي دابا شنو بقى لي غير نصيفط ندير نسيت حقا واحد المسألة اللي هي ديال الاخر ديال اليوزرز. فغادي نمشي لليوزرز هنايا. فكاين واحد الايميل يونيك هنا، كاين واحد الايرور كتعطى غادي دير 191 غير باش ما يتعطاش الايرور ديال كتعطى واحد الايرور. كاين ايضا هنايا كنظن حتى في باسورد ريسيت هنايا ايميل كنظن ماشي هنايا. صافي هادشي اللي كاين. غنتستاو ونشوفو. غادي نديرو بي اش بي ارتيزان مايغريت باش نصيفطو الميغراسيون ديالنا. فهذا هو اللي قمنا وعطانا الايرور. شنو قالك specified key is too long for email، يعني هنايا كان خصني نديرو هنايا الايميل نعطيه 91. هذا هو الايرور اللي قلنا. ما عرفتش علاش هاد الايرور هادي فما لقاولهاش الحل. الناس ديال لارافل ما ريكلوهاش، ما عرفتش علاش. نضطر اننا نرجع نسبريميو هاد لي طاب اللي تزادو. غادي نعاودو نديرو الميغراسيون مرة اخرى ولا دير بي اش بي ارتيزان ريفريش هو غادي الاخر. المهم عندنا نعاودو نديرو مرة اخرى. صافي مازال عندنا نفس الايرور عاوتاني في الكوموند. لو برانت فارتشار does not exist. ما عرفتش فين انا درت هاد الفارتشار. درتها واقيلا في الكوموند. فين هنايا سترينغ راني انا غلط. غادي نديرو بي اش بي ارتيزان migrate دو بوين refresh. فمازال هاي مشكلة هادي عاوتاني. شنو هي هادي عاود not does not exist. من ويلي اخويا ويلي. فهادي تكست نوت ماشي نوت تكست. الله يعفو علينا. صافي كنزربو زرب تعطل. زال عاوتاني بقينا هنايا وصافي. شنو عاوتاني هادي شنو قالك هنا when attempting to run syntax incorrect table definition there can be must define. اوكي ما شنو هاد العجبة عاوتاني. ويلي
violation incorrect definition. There can be only one auto column and it must be فين هادشي create table commands. فين هاد commands هذا عاوتاني هنايا يالله يعفو علينا قولوا امين. درتلو انا بيك انت خصني ندير انتيجر الكار اي دي و ديو معنا الخوت. فما تقوليش دابا شي ايرور حيت دابا غنطيح لك هنايا. فالامور راه دازت. المهم هما لي طابل ديالنا دازو لاباز دو دوني. هادوك اخطاء المهم شويه بدائيه، شويه ديال الزربه مع شويه ديال هادي شويه ديال الهضره مع الاخر كيوقعوا بعض الاخطاء. المهم لا طابل ديالنا زدناها راه حنا مكونيكتين. غادي نتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نشوفو قلنا سيدي نشوفو ربما نزيدو دي دوني عشوائيين في لاباز ديالنا في انتظار ونحاولوا اننا نافيشيوهم في انتظار ما ندوزو الباكاند ولا الكوطي ادبين. فغادي نوقف هنا ونشوفو في الجزء القادم.